غزال تبارك الله. I like horses. والنمل الأحمر اللي كنا كنهضروا عليه. Oh no no. هجم عليا. السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في القناه ديالكم. الفلوق ديال اليوم غادي يكون في احضان الطبيعه هنا في وسط فلوريدا. بعد بحث مضني في Airbnb لقيت واحد الكوخ رائع مبني بطريقه بديعه. علاش قلت بحث مضني؟ حيت الاماكن فحال هادو واللي فيهم الكثير من الابداع كيطيروا كتلقاهم ريزيرفين العام كامل. يلا نديروا شي جوله في هذا الكوخ اولا ومن بعد ننطلقوا نكتشفوا المنطقه. السقف بحال اللي كتشوفوا بحال شكل شي كوخ جالبة الحق. كاين جوج. ها المنظر هنايا مسترسم. هنا واحد البحيرة صغيرة. قبل ما نبداو النهار ديالنا غادي نوري لكم شنو عندي في الشنطه هنا. هاد الشنطه كنت شريتها من ايباي صغيره. انا نوري لكم اخوتي. اول حاجه شارج بالتليفون، عندنا فلاشات، عندنا واحد فلاش زايد اخر صغير، فيها بزاف د الضيوف. هنا الماء فيجي الله يبارك. Me too. عندنا هنايا واحد المنظر صغير إذا طاحت الشتا، وعندنا هادو بحال المحافظ البندر بالألوان، واحد أبيض وواحد أصفر. كتاب كنت كنقرا فيه، زيتون. عندي واحد العدة الإسعافات الأولية إذا في الغار، ماشي الإسعافات الأولية، survival kit in Arabic. بزاف د الحاجات هنايا. عندنا واحد فلاش لايت آخر صغير، موس تحتاج. عندنا الصفارة إذا وقع لك شي حاجة، إذا ولا هرب عليك الصديق ديالك. هذا مهم بزاف، فيه قلم بيت من هاد الجهة ومن هاد الجهة باش كتهرس الزاج إذا وقع، إذا حصلتي في الزاج تحت الماء ولا شي حاجة. المهم هي هادي بعض المسائل. فيها مسطرة كتقير، فيها كتفتح كازوزات. هذا ما عرفتش شنو العجب هذا. هذا بالنسبة لتسلق الجبال ينفع. هادي بحال المنطقة فيها 140 سنتيمتر، متر و40، جوج المتر و10، صغيرة. هادي واحدة أخرى عاود اللي طوي. عندنا البوصلة،
الشمال من الجنوب. وعندنا هذا بحال بلاتي نوريكم هذه الاولى، خلي هذيك هي الاخرين. هذه كتقطع شوف بحال المنشار من هنا. وهذه كتستعمل بحال المنشار كبير. شوف هذه ماضيه كتفسخها، ما باغيش نفسخها دابا، كتفسخها كترجع بحال المنشار، واحد كيجبد من واحد الجهه وواحد كيجبد من واحد الجهه. ما باغيش يفسخ هذه وصافي كترجع بحال المنشار، تقدر تقطع شجره كبيره بهذا. هذا ما كان الاخوان، يلا انطلقوا. هذا المكان مثالي بالنسبة لأصحاب الدراجات النارية. طلعوا ضابطوا حتى الدراجات. بالنسبه للناس اللي بغات تريبي هنايا في وسط فلوريدا، الحيوانات اللي يمكن تخاف منها اولا الافاعي، لان كاين اكثر من 1000 نوع من الافاعي السامه غير هنا في فلوريدا. ثاني حاجه التماسيح، اذا قربت تمشي مستنقع خصك ترد بالك. التمساح عنده جوج الحالات باش يقدر يهاجمك. اول حاجه هي تلعب له مع ولادو، نوب. ثاني حاجه هي توكلو. عمرك توكل التماسيح، لداكشي كتجبر ديك اللافتات ما تطعمش التمساح. بالنسبه للدبابه ما كاينينش هنايا، كاين شويه في شمال فلوريدا ولكن ماشي بديك الكثره. الافاعي رقم واحد. ها واحد مستوطنة النمل. هنايا في فلوريدا كاين النمل الاحمر والعضه ديالو مؤلمه جدا، ولكن ماشي لديك الدرجه اللي كيهضروا عليها في مواقع التواصل الاجتماعي، يعني ما تقتلكش. درنا واحد الدوره حول المكان، ما كاين والو، لا مطاعم لا محلات البقاله. لحسن الحظ جبت شويه د اللحم وغادي نشعلوا العافيه، غنطيبوا، غنشعلوا اكبر عافيه في شمال امريكا. Let's set some fire, dude. لقينا هذه في الغابه واجده بحال شي درهم د الحلال، غادي غير نسكسفوا عليها، نجمعوا الحطب باش نشعلوا النار ديالنا. هادو العواد د الصفصاف، شجرات الصفصاف العظيمه، لكن بعد منهم خضر ما عرفتش واش تعال فيهم العافيه. جربوا بيد الله. Okay, here is the stick. Try it. I hope it's sharp enough. It is, I'm just going through. See? It went through. Like it? Yes. هذا شي حاجة تزود الجوع صافي. I'm done. Done.
ربحتي الخميسه د الذهب. We had shrimp for lunch. Here's Moroccan kebab. What do you think of it for dinner time? Yum yum. احنا الحمد لله تغدينا وحضرنا العشاء ديالنا. ها كباب المغربي العطريه ديالو بكلشي. وبغيت نصور لكم هاد الماده تبارك الله. هادي دابا ملي كتكون كطيح الشتا كتجي تحت من هيدا وتخبع. الساعة الآن تشير إلى 4 مساء، وحان الوقت باش نديروا مغامرة حقيقية في أدغال فلوريدا. غادي نتجهوا لمحمية أوكالا المعروفة بحيوان الأيل، وإذا كان عندنا شي زهر غادي نتلاقاو شي قاطع تما. يلا معايا خوتي. الارض فيها الماء بزاف، كامله مستنقعات، على داكشي كنخليه بشويه فايما حطيتي رجلك كيهبط. واذا لاحظتوا معايا الشجر هنايا طايحين، لان وسط فلوريدا هو مركز الاعاصير. من هنا كيجوزوا دابا ماجي اعصار ايطا في الطريق، الله يدوزوا على خير وصافي. يلا الاخوان نوريكم هذه المنطقه هنايا. هذا مكان الاخوان في الانشطه ديال اليوم. دابا غنمشيو نعسو بكري باش غدا في الصباح غنكملوا معاكم. غادي نشدوا الكار، طيحين الكارات اليوم. هذه الخدمه تجوز بالحق غنحاول. الله السيدة الشتا دابا عاد ضربت واحد الرعدة فيقات ناسها. شوية كتدخل القطرة هنايا ما عرفتش بلي. المهم كنفضل الشتا هيدا You get scared girl? Yes, I did. Woke me up. I know. سخانة واخا شهر 11 سخانة ديال بصح. عرقنا صاحبي مكاينش شي مكيف. تانسنا مع المكيفات. واش شتا بزاف فيقاتني، قلت نخرج نعمل شي دورة. شفت واحد الحاجة شوكاتني اخوتي. العافية شعلنا هادي 8 ساعات باقا شاعلة. بسم الله الرحمن الرحيم. واش الشتا ديال بصح، السايله ديال الشتا ديال بصح، والعافيه باقا شاعله. هانتو بسم الله الرحمن الرحيم. ونرجعوا في حالنا وصافي اخوتي. المراه خليتها بوحدها كتخاف وديك الشيء، الظلام الدامس كاين ما تشوف. دابا ضربي الفلاش هيدا في وجهي باش نقدر نبان لكم. صباح الخير الاخوان. مش حال هادي ما نعس شي نعسه بحال هيدا الصراحه. واخا العاصفه فيقتني بالليل ولكن كنحس براسي مرتاح على اللي وقع البارح. فيقت بقيت كنفكر في ديك النار، والصراحه كنت مرعوب وانا كنقرب منها. ديك الحجار حول النار ما كانوش هكاك، وحتى النار خليناها تقريبا طافيه. طبعا كاين احتمال شي حد لقاها واجده بحال اللي لقيناها حنا وزاد لها الحطب، وهذا امر محتمل. ولكن اللي ما تخليش الراسي هو البرق والرعد والشتا. خايط نسمع على الاقل مده ديال ساعه
قبل ما نوصل للمكان، واصلا كانت مازال كطيح حتى ملي كنت كنصور. النار شاعله عادي. ما بغيتش نزيد ندخل في التفاصيل ونتكلم على امور ما وراء الطبيعه بحال ديك خانه اللي عنده الشانيل في يوتيوب، ما غاديش نقول اسمه باش ما يتسماش كنعمل الدعايه، ولكن الصراحه ايمن سيمبي حط راسو في ديكشي ديال جنون العالم الخفي كثر من القياس. المهم الاخوان، غنبداو النهار ديالنا دابا في وسط هاد الطبيعه الخلابه. داي نمبر 2. اليوم مع تقضى الماء حاولنا نمشيو للجهه الفيرمات هيدا، لعل وعسى نجبروا شي واحد هنا يعتقنا بالماء. انا انتنا عارف ماشي الناس فريندلي، ماشي غتقول له السلام عليكم بحال المغرب وهذاك. كاين بعض الفيرمات هنايا، هاد الجهه الفيرمات شو على كوخ هنايا. غنعمل لكم شي دوره هنايا على الله نجبروا شي واحد هيدا يعتقنا. عاد هضرنا الجرنباح علينا. شو واحد الدار هنايا في وسط الطبيعه فريده، عجباتني الصراحة، في وسط الغابة. وصافي يا صاحبي صافي، احنا ماشيين. واحد المنزل اخر هانتين، كلشي كيحضر انها ملكية خاصة. بنادم هنا في شكال، بنادم كتجبرو هز السلاح هنايا، يعني ردوا بالكم. ثم هادو عندهم الخيل هنا. Hey buddy, what's up? غزال تبارك الله. I like horses. والنمل الأحمر اللي كنا كنهضروا عليه. Oh no no. هجم عليا. والو ما كاينش الماكله، القص والو. منزل اخر وتحضير اخر. برنا هنا واحد العائله هيدا حائلين، خلونا نصوروا شو على دار عندهم. منزل فوق الاشجار، وهذاك عندهم فيه الحيوانات. قالوا لنا هنايا كاينه شي فيرما هنايا كيستقبلوا الناس اللي كيسافروا وكذا شي، غادي نمشيو نفتشوا عليها. احنا في الطريق ديالنا خوتي لديك الفيرما. بداو كيبانوا لي هيدا شي الديور، على الله نجبروا مولاها هيدا نستعملوا غير الطواليط بعدا. ريبيكا ليتس جو. بقى فيها الناس. Still sleepy. Yes, I know. احنا لقينا ديك الفيرما اخيرا، جبرنا بعض المسافرين هنايا حتى هما هيدا تقطعت بهم الحبال. الصراحه مول المزرعه كان معانا كريم، عنده واحد البار هيدا شرينا منه بعد الماء، استعملنا الطواليط اللي هو نعمه ونعمه كبيره في الغابه خوتي. مثالي. المسائل نصور لكم هاد باحة الاستراحة اللي عاملة خصيصا للمسافرين العابرين، والفيرما ديالو كان وعدنا باننا يمكننا نشوفوا الحيوانات اللي عنده. هنا عنده الاحصنة، عنده قلك الكنغر، غنشوفوا اذا وفى بالوعد ديالو.
بعد المجهود العضلي الكبير والطاقه اللي استنزفناها في هذه الرحله وديك التمارين اللي جازت علينا، شدينا هاد الدار باش نرتاحوا فيها شويه. اجي نوريكم الاجواء هنا يا اخوتي. يا بسم الله، دار عاديه هنايا صغيره في كيسيمي هيدا على الطراز الامريكي. ولكن المفاجأة كاينة مورا هاد الباب، غادي تصدمكم. أول حاجة كاين هنا عندهم واحد دوتشة هكدا، غنجربوها. الله، ولكن مفاجأة كبيرة. جاكوزي جاكوزي جيرل.